آتي مثلوخ بدالي شقلوخ كل خطياتي قشمية آتينا ونجيت كت مثلوخ بدالي شقلوخ كل خطياتي قشمية آتينا ونجيت خيت لي غزوين لوخ لبيت كيتا شخلب لوخ عيني سنيا تيخلوخ يا لاهي أنا قاتخ بسخدين يا لاهي أنا قاتخ بزمارين يا بيرا بريما بيبي يا لاهي بسخدين يا لاهي أنا قاتخ بزمارين يا بيرا بريما بيبي كنت خيلة وأجيب وتمخزيلو الكاغ وتبدموتو أمترقت لي الله خطرة وتشبخ تلبي مليا خادو تبشبقاتو قادي كنت خيلة وأجيب وتمخزيلو الكاغ وتبدموتو أمترقت لي شانا خاتا فلورا مريم شيخة عمة يا إلهي أنا قاتخ بالسجدان يا إلهي أنا قاتخ بزمارين يا بيرا بريما جيبي بشيرة خاتا نتاشا مريم النخ أنا قاتخ بسخادين يا إلهي أنا قاتخ بزمارين يا بيرا بريما جيبي آمين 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 شلام لخون أخناتي وخطواتي أخمن كلن يوخ بسخادة قالهان وباروقان اتبشلي بريما من جيبان مارن إيشو عم شيخة إديو دي وخ جم بشمو وهلبت قد يطخلي بالزودة آود ويلي رعية طاوة دي يولي قاني بتخاطرة إربو بشينا بيوخن كلوخن تيمون شارخ تيوتن عمارن يشوم شيخة وعم خبرو بطلبتا بركتا عم منو سبب إديو دزوتا اترابة من ديانة قريك هنزمخ باسيه قخا قريانا رابا طيمانا يعني يخنن أسرة إلى قيبالي رابا باسيما رابا ناشي كلني بيخلي ورابا اتنقلياني قديشة المارن إيشهم شيخة قاوي تيمون ميدالة أخنواتي وخطواتي ماريو آلهي إيشهم شيخة آتي إي وترعين طاوة درعين قنبيطلن هالموتة يا ماري هاود باسيمد إديو يا ماري إيشهم شيخة بشفقتخ ورخمخ وخبخ دجامويا خاقي خيتا مرزبان تخبرخ قد ملبتلن ومبرمتلن ومصويتلن دوا خبرخ طيمانة ومضيتلن آتي إيوت أختشي إيوت رعية طاوة التكبر بنونة وتمرأ إربة وتخانينون هل برقتا هاود باسيما الكل خونة وخاتا إديو ديلي جميع عمان بطلابي ونخابو ركتا قاتيه وهلبت ديوت لي شفاقة قد تختت بما قد آوت همزومة يا ماري إيشام شيخة آوت بزيادة وأنا أوين بن قاصة بشمخ قديشة إيشام شيخة رعيا طاوة هما شمصليا آمين آمين أخنواتي وخطواتي بشينا بيوخن مدري بشينا بيوخونا هارفي وبشينا بيخ خاتا فلورا خاتا نتاشا وكل ديتون جميع عمان إديو ما أخنواتي وخطواتي بخالد مريم شيخة بقارخ وبجربخ برميخ وشقلخ أمقى خايترانا بش يعني زودة من كاروزوتة يخنن قيباليون أسرة هلبت بقارخ من جرقة خا هالإسريخة قرينا كلها خاقي برهدني خنيخة بينا خندوقيتن خا قلامة وراقة سبب اترابة من ديانة بلكت شميتن قجاه قمتا
وين شميتون إنا بلكت إني أدخل مريا يولوخن خامن هرتا خطا إديو فسبايلت كتويتون لقد ماصيتون دايتون برهدا قاريتون قيباليون أسرى كلنا إيت بدن هم زماني خاتت إديو مشميتون إنا أخواتي وخطواتي قمشريا قريانة يخنن أسرى بين مختمرن أختي أمرنا خنو سيرنا قيباليون أسرى سيرنا بقيباليون أتشا ين قيباليون قم قارخ لشاوعة ورة سبب قيباليون أسرى إديو قارخ إلى صيرة إلى امتداد إلى an extension of chapter 9 of إصحاح أتشا قاموا بتخارة شاوعة ورة برقلة قصة الدودي وليدة ين برقلة قيباليون بخليتوني الدودي وليدة بدلا عيناته ومريم الشيخة قمباريلة عيناته وغزيلا داخي آون بشلة طريدة من مجمع بشلة طريدة من هيكلة وغزيلا مارني شمشيخة قم ترى قم ما تشخله وقم قاليلة قاني أود إلى مشيخة برونة آلها ورأسا أو دي وليدة سمية إنا هلبة غزيلة قبل المارني شمشيخة كبرونة آلها وزغد لي قميتي مخا آلها فلخ بغزايخ آخنواتي وخطواتي قيبالين اتشا ادخل برقلة هل قديت يعني قديه مزمن مارن ايشوم شيخة مكمولة له مزمن تأسرى وشاروية له بأول قريالة هدية قارخلة قد مغزي إلى أون رعية طاوة ومودي لمنايت رعية طاوة مودي لشولة رعية طاوة وقاموا أون إلى رعية طاوة in comparison to بمقارنة من رعاة خينة اوكي اخواتي وخطواتي فاخنوخن بقرايا بين طلبا من نوخن الماسيتون متيتون خجرقة ينخا هايلايت الخبراند إنمارا صيرة برعية صيرة بإربة صيرة بدكتا رعيوتة إربة يعني حظيرة صيرة بدني من يعني كل من دي لصيرة برعية برعاية براعي بشبهد بإربة متى من جرقة خوتة ينخا هايلايت قاموسة بأن إنا خبرانة رابعة نقاية هلبت كل قليانة دمشيخة إديقو يخنن إسرا صيرة لبدنا خبرانة هلبت بقارخ من شارتها مارا مرة إيشو تروسة بماري اللوخن I'm reading from John 10 the beginning of John 10 تروسة بماري اللوخن من لا عاور من طرعة قوقومة إربة إلا آسق من دوكا خيتا جناوة إيلة وقياسة إلى سارق ولص إنا أعود عاور من طرعة رعية إربة إيلة الآها ناطور الطرعة كي باتخ طرعة وإربو كي شمعي قالي وكي قاريلن بشمي وبالطلن وإيمن إقاريلن كل إربة دقاني بشمي كي آزي القميتي وإربو كي آزي بطرة ينبريتي سبب كي يطيلي قالي إينا بار النخرايا هيج لي آزي إلا كي أرقي مني سبب لي يطيلي قالي ين لي يطي قالد نخرايا مرة إيشو متلا إلي إينا آني لبرميلون مودي همزوميوا برادا قجر قد شوا مدري مرة إلي إيشو تروسة بمارون اللوخن أنا إيون طرعت إربي كل آني تيلون من قمدي جناوي وقياسي ين جناوي وقياسي إينا إربي لاش ميلون إلي أنا إيون طرعة ناشا عاور بي بتبارق بتعاور وبتبالط وبدماتشخ مرعية جناوة كي آتي أختي إدقانو وقاتل وتالق إنا أنا تالي دهاويل خي وخيب مليو تاويل أنا إيون رعي طاوة قجر قد خدسر أنا إيون رعي طاوة ورعي طاوة كي داوخل خيو من جيبة إربو دويقة بهاقة الأجير إدلينا رعية وإربو لنا وإربي لنا الدية إيمن دي خازي الديوة بتايا كي شاوق الإربة وآرق وكي آتي ديوة يعني كي آتي ديوة خاطب الإربة وبربزلن دويقة بهاقة كي آرق سبب دويقة لبهاقة وليه تخمن بوت إربة
أنا إيون رعي طاوة كي يدعن الإربي وإربي كي يطيلي يطيلي داخل بابا كي يطيلي وأنا كي يطن البابا وكي دوخن جاني من جيبة إربي إتلي إربي خيني أين دلينا من قومة من هذه الحظيرة أبقاني واليلة إدمينن أنا بتشمعي قالي كلي بتهاوي خا بسقة وخا رأية بشواصر بتآها كيما خبلي بابا الدوخن الجاني وشقلنا مدري أبخاني شاقلة مني أنا من جاني يدوخنا إتلي شلطانة الدوخنا وإتلي شلطانة شقلنا مدري بقدانا قبلي من بابا بتأنهم زمانة مدري ويلا بولاغة بالهداية رابا منا يمرن اتبي الشعدة وشدانا إلي قامودي بشماية إلي قو اسريخا إينا خيمة مرن أنهم زمانة لينهم زمانة خاد اتبي الشعدة ماسي الشعدة ماسي الشعدة باتخ عيند سمية آمين أخواتي وخطواتي يطن باكت خدشة قريانا ريخة لي إن كلنا إلى الصيرة بأويدالي لخبق زايخ أخواتي وخطواتي من شاريتها إدخك ما خبرانا صيرنا برأية وبإربة بدكتة دخامي إربة أوكي فأنا من هذا طلب لي من نوخن أخنوخن متيتون جرقة متيتون هايلايت الدم خبراني قودا وقريانا أخنواتي وخطواتي مثلا قو جرقة خا اغزيلا خبرت قومة إربة حظيرة الخراف الماسيتون كتويتون هذه الخوراقة حظيرة الخراف سب أن كلها مزمانة إنا أن نقاية وهذه برميخلو المودالة موديلة مناية برد بغزايخ قو جرقة اشتاصة اتلم بسقة يعني رعية اتلم قو جرقة خا حظيرة الخراف حظيرة وبرد قو اشتاصر بغزايخ بسقة بغزايخ رعية برد بغزايخ مطرانة طرقة البواب حارس الباب قو جرقة لا أبزب آتخ قو جرقة شوة بخزخ طرقة إربة باب الخراف إيمن آتخ قو جرقة اتشا بخزخ طرقة مارن إيشا مشيخة مار الآن طرقة قو اشتا بخزخ تخليت لي قو جرقة خدسة بخزخ مارن إيشا مشيخة مار الآن إيون رعية طاوة بخزخ رعية وبخزخ طاوة قو جرقة الطاسر وترسر بخزخ دويقة بهاقة الأجير بر هذا قو جرقة 8 بخزخ جناوة وقياسة جلالية السراق واللصوص إيمن آتخ قو جرقة إسرة بخزخ السارق جناوة أوكي وأنا من ديانة جزوة رابنا أن نقاية أن خبرانة قاموا سبب لنا كل خامن دي أبني إطلن منايا تخمخ مخ أغدالي كأنه مبيوننا إنه خامن دينا إنه جزوتا لنا كل خامن دي وتامني خنيخة خملخ بخبرة آلها وصاوخ وآوخ صيخة بهم زمان طيمان دمارن إيشام شيخة يمن آتخ وخزخ قاموا إتلم قومة إربة حظيرة وقاموا بر هذا جرقة اشتاصة مارلة بسقة الرعية إمن آتخ خزخ مودي لحظيرة الخراف مودي لقومة إربة دزوت أي إلى توديتة هداية أو إلى الديانة اليهودية مختيمري the religion the traditions الناموسة هداية كل تيلة مارن إيشام شيخة طايبة هداية حظيرة إلى طايبة هداية شعب الله القديم أو شعب اليهود مارن إيشام شيخة ورة قدية حظيرة ورة قد طالت إربو من تامة أوكي حظيرة إن آتيتن خزيتن مودي لأخواتي وخطواتي مارنا هل بدكو تفاسير مارنا ينبغي خادوك تدخى مختيمري بتختا إن مودي مرزبانو اتن قودة اتن سياج
اوكي يعني خادوكتا الى مفصولة عن الخارج، واي مفصولة هم شياويلة ناطورة ناشا ادآتو كسترعة لا شاوق عندي نقاوة بلطي. اوكي فالحظيرة مكان مسيج قاوي حارس يمنع الخراف من الخروج. خخجي اي حظيرة ابزو ياوا مختيمني جو جبيتا جو مغارات. المهم خادوكتا خدشا دورتا وهم شائتن ناشا ناطورة لا شاوق اربي بلطي اربي ازي وتلقي. لخا بالتالي مارن ايشوم شيخة هنزومة من دمنا هداية دي لمهم منن بيه ودتردلن اونا شسيمة وسمية ولبيلن شمي خبرانة وهلبت مرن اللي جو براكتت اتشا براكتت اتشا مارن ايشوم شيخة مرة ان اويتن والسمية ليها ويلوخن خطيطة انا سبب مارتن اخنوخن ايتن بغزايا خطيتوخن الى قرطة. بالتالي مارن ايشوم شيخة مارا انا اتلي اربي جو بني اسرائيل وأنا إربي ببلطي بي أنا إيون طرقة اتربي سأنا طورة دي لآن الكلية قد لا بلطي قد لا شاوق من بلطي أنا إيون أنا ماسن وإتلي هاقة إتلي هقوتة وإتلي بساسة والشلطانة إذ أنا طلطن من دي حظيرة قمو قد يونن خيه وخيد العالم قد يونن ما خلطة قد يونن مرأة أو من دي بخزخ لي هلبت هي من دي بتايا مار الهر من جرقة قمايا مارة تروسة بمارون اللوخن من لا آور من طرعة قومة إربي إلا آسق من دوكا خيتا جناوة إيلة وقياسة مارن إيشوم شيخة تيلة جو هداية هلبت مخا رأية ليلة قياسة ليلة جناوة إنا آود آور من طرعة رأية اتربي إلى مارن إيشوم شيخة ورة جو حظيرة هلبت سبب آو تيلة جو هداية ببغرة جو روماية اتشا خمشة بيطبخ إنه مارن إيشوم شيخة بغرة نائد تيلة من نسل اليهود وتيلة إلى خاصته جاء أي إيوة تيتي وأي إيوة نيشد آتيوة وطالط وإربة من دي حظيرة اليهود وآون أختش اتلبساسة قمو هدية بآمر قمو سبب آون إلي رأي طاوة اتمد ود لقد ما سبالطلن ادوخ لقاني بتخاطرة إربو هيج خناشة جو الديانة اليهودية ليه ما سآويوة آون يعني آويوة لها قوتة بالطوة لن إربة من الديانة اليهودية أو من شعب إسرائيل قمو سب إتشخا ليوا أو مشيخة آتيوة إدياول وخيه بموته وبقيامته فمارن إيشو مشيخة لخا مارلي أنا إيوان رأي طاوة اتيلي قدية حظيرة اتبلطنن وأنا إيوان هلبت مارلي لقاني باب الخراف أنا إيوان أو إيخي دايد أنا كالن انطرق وماسن بلطي مخبلطلة أو سمية دي بلطلة من الديانة اليهودية أخواتي وخطواتي جو قيبالين بقطشة أو بشلة طريدة من مجمع اليهود من كنشية هداية بشلة مخرمة من توديته من سختة وهاي كلام من كل من دي للصيرة بتوديته هداية إينا مارن إيشو مشيخة قمطرة قمات شخلة فمارن إيشو مشيخة بداية ما تشختي وبداية قبلت مارلي أنا إيون باب الخراف أنا اتلي هقوتا إيمن بلطيت من هدايوتا سبب هدايوتا ليلة the ultimate إعلان الله مريا آلها يولنا موسى يولنا موشى يولنا نوية قمو قد مي أو طايبة إسرائيل المارن إيشام شيخة ومن بأرخ طايبة إسرائيل كل دنيا أتي المارن إيشام شيخة فطايبة إسرائيل ين شعب الله ين اليهود إيوا مختمة instrument بيدت آلها قد مي كل ألمة المارن إيشام شيخة من هذا من رقبابا أوراهم بنسلك تتبارك كل الأمم بزرعه كل إمواته بقاوين برخة وهلبت قبيلة أوراهم وبرادة قبيلة من نسلة أوراهم إسرائيل وويل إسرائيل شعب الله قد برها دقات مارن إيشام شيخة أو طايبة إسرائيل ميل إلا he is the ultimate revelation
and the completion of all prophecies وبهالباب بأرخيه كل دنيا أتيا من هذا بغزايخ بر هذا أخنواتي وخطواتي مارن إيشوم شيخة مارلي جو أتشا أنا إيون قرعة أوكي قناتا اتن حظيرة أي حظيرة إلى شعب الله أو اليهودية أنا إيون تاما أنا إيون دوقان الطرة قد بلطنن أوكي أي قاته أنا بلطنن سب أن إنا جو حظيرة بلطنن إربي من دوا طيبة وبر هذا نيخة ودلهن زمن الجانة إنه أون إلى الباب أو إلى أو طرعة the door قد كل علمة شريلا من هداية بر هذا قد آور وآوي طرعة قد كل علمة من هذا مارلي جو اتشا إن خزيتن أخنواتي وخطواتي مارلي أنا إيون طرعة أوكي هدي لبش لطرعة طرعة إربة وصيرة بالحظيرة من هذا مريمة من جرق خوتي الحظيرة إيوة اليهودية شعب الله تيلة كشعب الله قد طالت إربو قد طالتي كسلة مختلط له أو سمية بر هذا قوتشا مرة أوكي أنا بولت لي أندي أنا إيوان طرعة كل دنيا أتيا الآلهة بابا بي من هذا اللي قوتشا مرة أنا إيوان طرعة برد غزيمون الناشا آور بي بتبارق الناشا هدي بلطلا من محيط الحظيرة شريلا جو حظيرة جو قومة هدي بلطلا الناشا كت ناشا ما نتهاوي من كل ملة كل طايبة كل شانة كل أمتة ما نتهاوي آتي بي آور بي بتبارق بعد ما بتآور وبتبالط وبتماتشخ مرعية بآتي وبآويلة هلبت خيي أبديناي فلخ مارن إيشم شي خمارلي أنا تيلي كحظيرة وأن حظيرة أنا إيوان طرعت شو قلنا بلطي أنا اتلي بساسة بلطي من الديانة اليهودية إلى نور الله العجيب مارن إيشم شيخة بلطي من ناموسة من ديانة بآتي البرقانة مارن إيشم شيخة وأول برقانة إيلي قد كل أبزي سبب مارن إيشم شيخة قولي للقانة آون إيلي طرعة اتكلها براني بتايخ وبغزايخ مارنة واتن نطرانة الطرقة وأهل بتقوى نطرانة الطرقة بخزخلي قجرق طلا أخنواتي وختواتي مارلي قجرق طلا لقاها نطرانة الطرقة حارس الباب كيباتخ طرقة وقربوا كي شمئي قانع وكي قاريلون بشمي وبالطلون أول نطرانة الطرقة إيلي صيرة بالحظيرة وأول بواب صيرة بالحظيرة أبزي إلى روخة قدشة وروخة قدشة إدمارن إيشوم شيخة إيمن بشلة ممضى صليلة إلا ببسلت كهيئة حمامة ببسلت خايونة وشميلا قالت مريا آلها بابا مرا أول إلى بروني إخداية بيه بسملالي يعني بدوم شيخة بدوا مارن إيشوم شيخة مريا آلها بابا بسملة لخ شوريلا خلمة إدمارن إيشوم شيخة الأرقى هل بد بختمت روخة قدشة فلخ مارن إيشوم شيخة مارلة قدنة هداية دي غزيل ما مضيته دي شميل قالت آلها بابا دي كل مويوتا اتمشيخة آتي وآوي رعية بني إسرائيل دي ماره هدية إلى تممت بي أنا إيون رعية طاوة كل أن من ديانة ديتون أخنوخن قريها قكتاوي قديشة وديتون شميها وديتون خزيه إينا بيشة تمم اللي بر هذا بآتخ أخنواتي وختواتي المارن إيشم شيخة مارلي هلبت اتن مارلي خامندي رابا أننقايا مارلي عندي تيلون قم مني إيوا جيناوي وجلاليا مارلي هلبت جرقت خا مارلي إلا آسق من دوكا خينا مارا جيناوة إيلي وقياسة إينا آور من طرقة رعية تقرب إيلي مارن إيشم شيخة آوني لرعية برد مارا إت الرعية هلبت وإيتن قياسة وجلالية ينقياسة وجيناوة هلبت مارلي لخا جو أسرة مارلي جيناوة كي آتي أختشي كي جانو وقاطل وتالق
إلى أنا تيلي إدهاوي لوخن خيه وخيه دل عالم رابنا شب تمرين مانينا أن جلالية مانينا أن جيناوي مانينا أن ديتيلون قد قتلي وتيلون قد برمي وتيلون قد جنوي ورابا ناش جزوت أنا بقاني شميتين يمري وأن إينا أن النوية ديتيلون قمارا إيشام شيخة أو خمندي كلنا إيت إلى دار قلت خبرت مارا إيشام شيخة بس مغزيان ناخن مانينا أن دي لمارن إيشام شيخة همزومة قارك أخنواتي وخطواتي لا كيبان ين لا من تخمنت تقانن برميخ قارك دارخ الخبرت آلها يمن آتخ وخزخ قو عهد القديم هل مارن إيشام شيخة ين مريا آلها هن زملة الرأي سبب مارن إيشام شيخة ليلة هنزومة إلى نوية هنزومة للرأي سبب لخا قو أسرة هنزومة للقانة كراعي صالح the good shepherd فأول مار اللي أنا إيوة الرأي طاوة وأنتي لنقن مني إيوة جناوة وإيوة قياسة إيوة لصوص وسراق فأول هنزومة الرأي ودمود ودلون بمرعية إسرائيل بطايبة إسرائيل بآتخ إيمن بس كتوموا لنا أخواتي وخطواتي سبلت لي دانا كل قرينا إيمن آتخ الخزقيل توخن خزقيل تلاي أربا جلقت تلاي أربا رابع لأن نقايا سبب لخا مريا آلها هنزومة لرأية إسرائيل الرأي ماري لهلبت أنا بتخنى قاتوخن جو ماري لي شاروي لمارا يا ابن آدم تنبأ على رؤعات إسرائيل برونة آدم هل نويوتا إلى رعية إسرائيل تنبأ وقل لهم أوكي مرة هنز مرقليانة آلها هكذا قال السيد الرب للرعاة قريم أسرة يخمن أسرة عمت خزقيل تلاي أربا مارنا ويل لرعاة إسرائيل الذين كانوا يرعون أنفسهم ألا يرعى الرعاة الغنم مارنا تأكلون الشحم تلبسون الصوف تذبحون السمين ولا ترعون الغنم لخ إمن مكمليتون بخزيتون مريا آلها هنزومة لرعية إسرائيل ديتيلون قد رأيي ينقودي رعيوتا البني إسرائيل وكله إيوة مخ دويقة بهاقة كلهم بلون اتشخ منه لا تخ منه الإربة اتشخ منه لا خميلة إربت آلها قمشوقيل ما خلتا قديوة قمشوقيل تلقي وآزي وبتبتي قدنية وقم متلقيل وقم يويل ما خلتا مختمري قديوة برد إيمن آتخ هرقو جرقت ترسر من خزقيل تلاي أربا بخزخ مريا مارلي مخ اترأي آزل وجمع إربة أنا بجمنن ومبرقنن ما رب آزل مينن وأفتقد غنمي وأخلصها لخ مريا آلها قو خزقيل وادل كمبارسن ما رأخ نوخن رعية إسرائيل كلوخن بلوخن وو النوخن يونوخن مرعيتي يونوخن إربي قديوي إنا أنا من هدية وبار أنا بآون رعية طاوة أو مريا آلها هنزومة لقوريتا ما أنا إيون أو رعية طاوة تيلي مارن إيشوم شيخة من رقاتي أنا إيون رعية طاوة ورعية طاوة ينخبر الطاوة ملبانة طاوة سامة طاوة كل أنهم زماني وأو خبر الطاوة يمغزى مارن إيشوم شيخة إلي آلها قبغرنا شاير سبب خبرة الصالح أنا هو الراعي الصالح مريم اختارت النصيب الصالح إلي أختي آلها من هذا إيمانتي لي خيالة زنقن كسمارن إيشهم شيخة من أيها المعلم الصالح مارن إيشهم شيخة من رقاتي قمت بقراي طاوة قموا آتلية أختي طاوة إلي آلها مارن إيشهم شيخة لما لا قارت لي طاوة بس آون بي مغزيوة قدويا لا آتي بقانوخ غزيلخ شولاني وغزيلخ بلخناني وغزيلخ خيوتي بيلخ إنه أنا طاون إنه أو نندي دتمار إلى خامندي خاقليانا رابا قورا سبب أختي آلها إلى طاوة ومارن إيشوم شيخة إلى لخطي تدلموما
إلى آلاق وبغرة ناشايا من هذا مر القاني أنا إيون رعية طاوة لا أخشى إنه آون إلى بصبي. He is not saying I am better, just better than those in Ezekiel 34. مارلي أنا إيون أو رعية كميلة أو طاوة إدلت خطيطة إدلت النومة أنا إيون آلها إدمرق وخزقيل تلاي أربا أنا بآزن وجمن إربي ومينن برقنن وأيام برقنن بخزخلة جو خدسر يعني أنا سوري دنت ولكت خدشة يعني من ديوخن من يخنن أسرة وخزقيل إذا جرك قارخن مو ذلك قد خزق قمو مارن إيشام شيخة كليلو مرة أنا إيون رأي طاوة. What was the history of الرعاة إتوالون خا تاريخ خا مختمري سمعة بخروتة قاموا سبب إيوه كلنا يتمتلقان قطايبة إسرائيل وبخزق خزقيل إلى خاطوسة مغزوين الدمة تيلا مارن إيشم شيخة وقيو خنن إسرا خدسر مرة أنا إيون رأي طاوة ورأي طاوة قم مغزيلا مودي ياود أو رأي طاوة كي داوخلن خيو من جيبة إربو قو خزقيل تلاي أربا أن لا وداو خاند نوشيه قربت دية يعني قربت اتقالها إيوه بالعكس أني إيوه متلقانة إربت آلها أني دوخلن إربت آلها بتخاطرت يترانيه بتخاطرت جانيه إينا لخ مارن إيشم شيخة مرة أنا إيوان أورع يطاود هنزملة قلت لاي أربا وأنا بآتن ومتن جاني من جيبة إربي من جيبة إربي ولخ مغزوية قامولة مارن إيشم شيخة أبزي رعي طاوة أون إيلة آلها دلمو مدلخطيطة أون إيلة أو آلها دشقلة بغرة ناشايا وخشلة كل نايت هل برقتة قد داوخ لقاني من جيبة إربي أنا إربي دي تكبرن دي خاميلن دي قنبيلن دي تيلة بتخاتر ريه ومن هذا إلى أختي أو رعي طاوة أخواتي وخطواتي رابا ناشي يمري أو ما سمر يعني تكبرن أو إلى رعية أو مصالح قديشة سبعون يرعانا أن كلهم زمان إنا غلطة أختي مارن إلى مصيانة تكبرتن وراعيتن وخاميتن ومخلن إن أخواتي وخطواتي مدرن الإيرانية يونخن أخت شيخك ما يتطوس سب أخن وادغ دراسة وأخنوخن كتويتن لأن الشواهد the verses وأزيتن قاريتن كلها. So please today read Ezekiel 34 وقرأ من أبزة إيرانيا إسرطلا Jeremiah 23 مارلة بخاوترة وهب أبزة برهدا قاريتن خمسة وإشتا وكلها بقرايخ الدنوية التيلون من جانيه وآني يولن نوبيلن يعني يولن نبوءات قطايبت آلها وأن نبوءات قمت لقيلن فإن آت مارن إيشم شيخ أمر عندي تيلن قميتي إيوة جناوة وقياسة قموة إيوة جناوة وقياسة سبب آني تيلن قد متلقي طايبة قم شوقيلن آزي بر هم زمانه باطيلة قم شوقيل آزي بر سخت دبعلة قم شوقيل آزي بر تلقتا فأن نوية ويلن سابق قد طايبي بشلة تليقة بشلة قطيلة وبشلة بريمة هل بتبخزخ أبزي قو رمية إسري طلاهر قو دوقي بالين قو إسري خا مريا قالها أنا لم شضري نوية أني خشلون أني جوجلون أنا لهم زملي عميه أني يولون نبيلون أني يولون نبوءات من هذه اكتاوى قديشة لخمارة يعني أني تيل من كيبه يمن آتخ وخزخ مارن إيشام شيخة كل أني تيل من قمدي جناوي وقياسة وجرقة 8 إينا إربي ليش ميلون قاليه يعني ليش ميلون إليه قاموا سبب أن إيوة همزومه مزمان تقالها the true believers did not listen to them إيمن خزغ إيليا دي جو سبرة ملكة
دي كليلة ومرة قمري آلها أختي بنوشن يا مريا آلها كل ماشي خشلن وخشلن سخدلن البعلة مريا آلها قمت خرم مرة لا إليا اتنهلش شواء ألبي بركة لزغدلة قبعلة قامو سبب أن ليش شميوة القالت دويقة بهاقة القالت جناوة وجلالية أختي شميوة القالت مريا آلها دي لرعية طاوة إيمن آتخ أخنواتي وختواتي قد يطخ أو رعية طاوة مودي أبزة بيشتلة مرتا اللي وقامولة رعية طاوة هل بتضيرخ الدو مزمورة كلن بيخلي اللي من آتخ المزمورة إسرتلا بخزخ مريا آلها مزومة البمة داود نوية يروخت قدشة هنزومة البمة داود نوية مالي مريا إلى رعي بتوخني لمزمور إسرتلا وبليس قراموني له لخا داود دولا مارا ماني لراعي الدية ماني للشبرد الدية ماني لرعي إلى مريا آلها بقاني ويمن خزيتو المودي لمارا داود مارا لآون إلى كفايتي أنا هيش من دي خينا لبين عمو منه آون مجوج ليقو الدكتة مية أو مجوج لي جو مراعي خضر أو مني أوبن أورن جو يقوتا أوبن أورن جو طلانيت دموتا إي كتهاون أون إلى مني فلخ مارن إيشم شي خمارلي قطايبة إسرائيل ديطيوة مزمورة إسر طلا رابا سباي أنا إيون أدهن زملة إلي داود أنا إيون مريا رعيخ آتي الرب راعية مارن إيشام شيخة إلى راعي الدين برسوبائيت لمر داود الرب راعينا ين مريا على إلى رعيا مر إلى رعيي أنا فأولي أو من دبي أمر مارن إيشام شيخة قاتل أخنا أنا والرعي الديوخن أنا تكبرانوخن خبخة أب شمانوخن يطنن كل من دي باسوخن يطن أنا يطن سنوقياتوخن يطن إيقوياتوخن يطن شوتت لبوخن يطن كل من دي باسوخن أنا تكبرانوخن أنا تيري ويولي خي من الجيبوخن قد يولنوخن خي وخي بمليوتا أو إيوة خمين دي رابع أن القاية إيمن آتخ أبزي أخواتي وختواتي قد مزبطخ قاموا لنا عندي مارن إيشم شيخة من أن قمني ليه ديتيرون إيوة جناوي وجلالية لينا نويت آلها تكتاون قديشة يعني أنا شميتن خاقي خدنا مرة أن دنوية مغداود دزنيلة ومخ شليمون دي خطيلة لا أخواتي وختواتي قاموا سبب مارن إيشم شيخة يعني ليه أمر خامين دي برادقات بقاني الشامطلة أو درقولة كتاون قديشة ملوبة كل إنوية آلادي وبيشم شدرة مني أو إلى قديشة وإلى أبن إتوان اختياتي سبب كله إيش خلينا كميلة أختي أو رعية طاوة أبن إتوان اختياتي إلى أن إيوة مقبية وشدرة بإيدة آلها يمن آتخ مثلا قو أورايخة توخن عبرانيين واحد مارلي هلبة المريا آلها إنه آلها هن زملة آوهاتا بيد ماني بيد نوية يعني أنا نوية دي بغزاية قو أوريتا دي هن زملن هي مزمانة مريا إيوة مريم شدريها وهن زملة بأرخيها فأنا لينا أن جلالية لينا أن جناوي لين لتيلن آني قد شقلي أيناتخ من مريا آلها بالعكس أن تيلن قد متخذي طايبة إسرائيل الديري ومتوبي المريا آلها إمن آتخ البطرس تريانيتا إيقارتت بطرس تريانيتا قيبالين تخا جرقت إسريخا رسالة بطرس الثانية إصحاح 21 هنزومة لإنوية اتقالها مارنة أناس الله القديسون أوكي مسوقين بالروح القدس مار الدم نوية مريا آلها بغدغ بغزاية قتاون قديشة أندج وجلن وودلن بقدانة آلها مار أن إيوة ناشد آلها جوان قد آلها رجال الله إيوة قديشة وإيوة مهدية بروخة قدشة فأنا لما سخاتخ وأمرخ أن إيوة جناوة وجلالية أن إيوة مهدية بروخة قدشة إيمن آتخ أخنواتي وختواتي قد خزخ يخنن خمشة أربي إشتو هل بتقم قارخ لقم كماشة بياتي مارني شمشي خمارني الموشة
مال الموشة كتولة بهاسي سو موشة لقاوة جلالية وجناوة وقياسة إيمن آتخ وخزخ قطوسة أخشي إرميا خا خمشة كتومني لا إرميا خا خمشة جيرمايا 1:5 بخزخ مريا آلها إيمن قبيلة إرميا من كيس قم آوي وقو كيس ديمة ما جعلتك نبيا للشعوب قم أودنخ نوية قطايب فأوى إيلم قبية بإيدة مريا فولي ماسخ أمرخ إلا جناوة إيمن آتخ إشعيا إشتت منيا بخزخ إيمن غزيلة إشعيا خزوة دي وغزيلة مريا تيوى الكرسية اللايا ومر ماني بشدرن إشعيا مر ها أنا مشادري ها أنا ذا أرسلني ومريا شدر إشعيا الطايبة قد مضر إله إشعيا إيوة مجوجة بخيلة روخة قدشة إيمن آتخ وخزخ مريا متمرة الداود نوية دي رابا ناشا أمري بلكت أول جناوة وجلالية إيوة داود لا أخنواتي وخطواتي أن إينا وناس الله المسوقين بالروح القدس قو مزمورة 8 إسري بخزخ مارا لمريا آلها يولي سهدوتها لداود مارا وجدت داود عبدي متشخلي ريقي داود بدهني قدسي مسحته بزيت تقدشوتي قماشني فأول قماشي لمريا آلها ليه جناوة وقياسة لخمارن يشوم شيخة هنزومة لي الدن رأيه اتقو خزقيل اتلاي أربا وقو إرميا وبخزيتون الأبزقو إشعيا أندي تيلون من كيبه وأندي تيلون هم زملون درقل آلها وهلبت أبقو دان دمارن إيشام شيخة ديوا هنزومة من هداية أنا رأي ديوا تاما ويدا قانه رأي الطايبة مخ ريشة كهنة مخ أني بريشة مخ أني صدوقاية مخ أني رئيس الكهنة ديوا قيافة قديدانا كل أني ويدا قانه رأي اتملت ين طايبة إسرائيل إن كلها دزوتا إيمانتيلة مارن إيشام شيخة قم سرويلة وقم صلبيلة قم تويلة القيس سقيبة وشوقلن طايب بيه صرخي وأمري صلولة فكل أن إيوة رأي بهاقة ين دويق بهاقة ليوة رأي إتخامي مرعيته ودميلة البقدانة آلها وميلة البرقانة إيمن آتخ أخنواتي وخطواتي مدري يعني خامن دي خينب يعني بتخارتون إيمن مري اكتومون ينمتمون جرقة خط متشخلا حظيرة إيوة اليهودية برهذا دزوتا إيمن آتخ قو اشتاصة بخزخ مارن إيشام شيخة مبلوخة لخا خبر خينة وآوند إلى بسقة مارن إتلي إربخينة أني إدلينا من آها قومة لي خراف أخر ليسوا من هذه الحظيرة أوكي مشمون ولا خلينا ما رأيت لي خا حظيرة خيتا he is not saying I have خاقومة خينة اتلي اربخينة إن لينا من دي حظيرة خا حظيرة اتن أختي طيبة إسرائيل أني الاربة ها والي لا ادمينن أني بتشمعي لقالي كلي بتهاوي خا بسقة كلي بتاوي خا بسقة وخا رعية كلي بتاوي خا رعية وخا راعي لخد رابنا أن لقيت أخواتي وخطواتي سبب حظيرة دزوتا ليلة كريستيانوتا ليلة إيتا ليلة الكنيسة الحظيرة هو شعب الله القديمة اليهودية دي مارني شمشيختي لقد طالت من إربة من ناهي مغدوة دي سمية مخ نيقوديموس مخ شليخة مخ بولس شليخة ديوا مختمي بريشة جو توديت هداية إنا ماريا قمبالت لي قد آويلة برقانة بمشيخة وبرهدا ماريا إتلي إربة قمتبرد بيا حظيرة لينا ماريا إتلي إربة جو خا حظيرة خيتا جو خا قومة خينا قمترد بيا حظيرة قريك أباني مينن قد آوي خا مرعيتا خا رعية وخا رعية خد خا رعية قامو سبب ات خا رعية آون إلي مارن إيشو عمشيخة أخنواتي وخطواتي أول من دي دزوتا بخزخلي جو إيمان باتخيتون أبسايت ري يوان نوخن أختي
خك مايت الطوسة وأخنوخن آزيتون قاريتونا بولس شليخة جو أبسايتري بقراية لي همنا بمشيخة مرعيت تمشيخة ينبخت أمرخ أن أربي دي جوجي برمشيخة رعية طاوة مار الرعية مع القديسين وأهل بيت الله خبرت حظيرة ليلة بيشتمو بلغتا إلا الهداية أوكي جو سبرت براكسيس إسري إتشا أعمال الرسل 20-29 بولس الشليخة بقراية لي إيتت آلها بالرعية مارنا أي إلى مرعيتت آلها فقوم شيخا يوتا أخنا لخقو حظيرة إتلن سياج بطقوس وبقدانة 10 commandments لخوت ناموسة إيوخ أخنا مرعيتت آلها خد خارع يطاوة آوند إيلي مارن إيشو عم شيخة قاموخ قرك آو خد مرعيته سبب أختي آو مثله وقمله بتك خاطرا من هذا مرة أنا إيو الرعية طاوة جو خدسر ورعية طاوة متياود قامولي رعية طاوة سبب آو كداوخلن خيه ملقيبت إربو جو توديتة هداية لتوخدنا إداوخ قاني إربو أن نوية تيلون أو هات تيلون قد مش خدي قد ما تضر الناشئ المارن إيشو مشيخة ين المرية آلها قد إيمن آتي برونة آلها مخا رعية ومخا بيرة سب مارن إيشو مشيخة مختمرة يخنن أو إلى بيرة شاق الخطيطة علمة أو إلى رعية قد إيمن آتي طيبة إسرائيل آوي خط مرعيته بلطي من الحظيرة بلطي من اليهودية وتبقي بمارن إيشو عم شيخة إد آو أختي يولن خي سبب حظيرة لتلن خي إيوة خابانة تاما بيش خمية هل لقت آتي مارن إيشو عم شيخة قد طالتلن ويولن خي ودزوتا بين شو قنوخن منخا تأمل دزوتا رابا أدخى اللبي إيمن آتخو خزخ رعية عالم يعني الرعاة the shepherds in ordinary life بخزخلن كله تكبري رباه يمخليلن سباي يمشتيلن مية بداناته يبيش بليلة كلها بنطاره يخاميلن يعني أبقوا كتابة قديشة اتلن رابا رعية اتلن هاول أو رعية قمايا اتلن انوية داود ديوا رعية شوريلة أو رعية اتلن ياقو دي لكتاوة قديشة مارا اللي بليليا وإيماوة ياويوا بنطارة الإربة ورابا من إيوة رعية وهل بقوا خيوتا ناشد نوية اتوان الإربة وينا شيبردز وبانيطي إنه هماشا أو رعية سباي لا رعية طاوة رعية سباي قريك تكبر إربو وقريك خاميلون وقريك أود دفاع الله إيمن آتي ديوه إنا برقتا أخنواتي وخطواتي كل أن رعيه مو يودي بإربيه يتكبريلون يمطرسيلون ويازي بر هذا يبرميلون قد أخليلون وهلبت قد قدن ابدانات هاول وداود قد يويلون دوخه أوكي يعني ين مطرسي والن قد أخليلون ين مطرسي والن قد يوي والن دوخه إنا مارن إيشا مشيخة أو رعيا طاوة أختي أو تيلي مخرعية لا قد يول إربو دوخة لا قد مطرسلن وتكبرن وخاميلن وناطرن برهدا بارملن إلا تيلي أو رعية أو انتيلي ودوخلي قاني وبشلي بريمة بتخاطرت إربو شو خل شمي آلها نوباروقا يشام شيخة مجد أختي أو إلى رعية طاوة فأخنواتي وختواتي مارن إيشام شيخة إلى قخائدة وكل رعية وكل تكبرانة وكل مهديانة إلى قخا كف خيتا خائدة خيتا مارن إيشام شيخة أختي أو إلى رعية طاوة بكل امتياز سبب أختي أو تيلي قد داوخ لقاني من جيبة إربو ويلي أو رعية وأو بيرا إدمتلي بتجيبي وبالجيبوخ مختمرة سوغيتا قشارة تيوتن إديو ديومارا آتي إيوت أو بيرا إدمتلوخ من جيبي من هذا أنا بينخ وبسغدنخ وبزمرم شمخ هيتش رعية خينا لتن
مخمارن إيشام شيخة وجخناشا لتن قداوخ لقانو ابدي أرخد مارن إيشام شيخة وهلبت شعيا خمشطلا بقرايخ المارن إيشام شيخة بشلي بريمة بتخاتري وبتخاترخ مارن إيشام شيخة إلى هلدية بسبارن إد آتخ أخنا كلنا إيت الدوا رعيا بيانة أو رعية تكبرانة أو رعية هيتش لي شاوق إربو وإلي أو من شاريتا وهل خاريتا إلي أو مارن إيشام شيخة إدلا شخلبتا إدلا منشيتا إدلا زبونوتا أخنواتي وخطواتي لتسنيقة الهيتش رعية شوق مارن إيشام شيخة دي تيمون ختمخلا إديوتيوتن وشكرخ مارن إيشام شيخة سبب أو مجتيلي إدمايت من جيبا ويولا نخيه وخيد العالم ماريو آله إيشام شيخة رأيي طاوة كله خن أخنواتي وخطواتي مصالمون يعني كأنه مارن إيشام شيخة إلى أختش الديوخ هنزل منه مرآتي إيوت رأيي أنا إيوت رأيي خونواتي وخطواتي بهمانو تهي إنا إجيو إيوت رأيي أنا إيوت تكبراني أنا إيو تيلوخ قد ماتت بتخاطري أنا وقنبيت لي أنا برسو بايت أنا تيلوخ بتخاطري أتخى إيوان طيمانا كسلوخ يا ماري شوم شيخة هاود باسيمة سبب بموتخ وقيمتخ بتخاطري مغزيلوخ كمان أنا طيمانا قوينوخ يا ماري شوم شيخة كمت ناشي أمريلي أنا لتبيدا مني يعني أنا إيوان ناشا بشيطة يعني أنا إيوان ناشا نظن لن شابيرا لن زنقن لن برميانا لتلي شهادات متأمري ناشي ليه بين مشمين القالد إشخا أختي بين شم من القالخ يا ماري إيشام شيخة آتي إيوت رأي طاوة ويطن طام قيمة دي إلى بدمخ آتي بريلخ طيمة قاتي بدمخ أنا طيني إلى دمة مشيخة أخنواتي وخطواتي مصالم نمور القمار إيشا مشيخة ثمني هو دمك يا رب يسوع المسيح ماري قمزونت لن بدمخ من كل طايبة ولشانة وأمتة من كل دنيا من كل مرزانة أرقى قمزونت لن بدمخ طيمانة أخنواتي وخطواتي بالشم دمارا إيشا مشيخة هاويتن تقبره ختن طرطت رعية طاوة مارن إيشام شيخة ولا هاويتن مخبلة مرمر ريشوخ نمورن أنا إيون إربت رعية طاوة أو رعية دي قمزاوني بدمي قمزاوني بخيوتي تيلة ومتيلة خيوتي من جيبة خيوتي أولا طيمة دي كسمارن إيشام شيخة أخنواتي وخطواتي بشم دمارن إيشام شيخة هاويتن تقبره ونطيره وهماشة أيناتوخن أو أختي المارن إيشام شيخة دي لكتاوة قديشة مارا إلي راعي الخراف العظيم إلى هلدي آون رعيا طاوة تيوى على يمين دبابة وادا مصعايوتا وتقبرتا قائربو دينا قرأ شو قنوخن بشلام دمارن إيشام شيخة وخزنوخن يوم تروشي بادي لبتاية وهل بد زوتا بين مدري ختمنا الدية أونيتا تقم شرينا بيو بشلام دمارن إيشام شيخة شقلو كل خطياتي قشمية آتينا ونجيت كتمتلوخ بعداني شقلو كل خطياتي قشمية آتينا ونجيت خيت لي غزوين لوخ لبيت كيتا شخلت لوخ أي بسنيا تيخلو يا إلهي أنا قاتوخ بسخادين يا إلهي أنا قاتوخ بزمارين يا بيرا بريما نجيبي أخنواتي وخطواتي إلى بيرا بريما نجيبوخ من هذا إلى أختي أو رعيطانا بريما نجيبوخ نجيبي آمين
آمين. كنت خيلة وأجيب وتمخزيلو الكامل تابد موتو آمين. بموت دمار إيشا مشيخة وخبريقة هلو من الخقرة وتشبخته أختي آون لخشيخة سلب آون أختي تيلة ومثل بتخاطري بتخاطري. آمين. أختي إيفانا من عيوني أنزل لك الترنيمة من عيوني. آمين. يا إلهي أنا قاعد أخبز غادين يا إلهي أنا قاعد أخبز آمين. يا بي آمين. تريما آمين.